البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هاد la vidéo في صحة جيدة ان شاء الله. بما ان العيد الاضحى قرب، ما بقى ليه والو على الابواب ان شاء الله، الله يدخلوا علينا بصحة وسلامه وطولة العمر وباش ما كتمناو ان شاء الله، وتكون الاضحية بثمن مناسب للجميع ان شاء الله، والله يرزق كل واحد باش ما كيتمنى. اليوم ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم التقضيه ديالي ديال العيد، وكما قلت لكم البنات انا هاد التقضيه ما خديتهاش كلشي، غادي نوريكم الديتاي ديال هاد التقضيه منين خديته وشنو اللي كان عندي وشنو اللي خديت، باش هكا البنات تقدروا توفروا في اي حاجة البنات، ماشي غير في العيد الاضحى. كما شفتوا في رمضان شاركت معكم الكرتونات رمضان، وانا ماشي من عادتي البنات كنشارك معكم التقضيه ديالي كل شهر. شاركت معكم الكرتونات رمضان باش تاخذوا فكرة، كما انني شاركت معكم دابا التقضيه ديال العيد الكبير باش تاخذوا فكرة على العطريه، على داكشي اللي غادي نحتاجو كلشي ديال العيد الكبير ان شاء الله، وكيفاش البنات نكونوا ذكيين في التقضيه ديالنا. كما شفتوا البنات ملي شاركت معكم الكرتونه ديال رمضان صراحة نفعتني بزاف، ما نقولش لكم البنات، سواء في رمضان وسوا في العيد الصغير. والله البنات الا نفعتني داك stock اللي درت ديال الخميرات ديال الحلوة ولا سنيده، نفعني بزاف وعرف بقيمته. كما قلت لكم انا اول عام ندير هاد stock ديال رمضان، ما عمرني البنات ما درت الكرتونه د رمضان ولا الكرتونه ديال العيد الكبير، ولكن صراحة منين وقع هادشي ديال غلاء الاسعار وليت كندير هكا شوية شوية في stock، يعني كل شهر وشنو كنتقدى، ماشي كلشي البنات كنتقداه في خطره. يعني هاد الشهر تقديت داكشي اللي غادي يخصني العيد الاضحى ان شاء الله، يعني شي حويجات اللي عندي كانوا زدت عليهم شي حويجات، داكشي علاش البنات تشوفوا هاد التقضيه كاملة، يعني ماشي كلشي البنات تقديتو دابا، شي حويجات تقديتهم في هاد الشهر وشي حويجات déjà كانوا عندي. داكشي علاش غادي نشارك البنات معكم كلشي. في هاد الشهر البنات مشيت للمرجان تقديت هكا شي حويجات خاصيني للدار، وتقديت لقيت هادو ديال جافيل وسانيكروا برومو، خديتهم هكا نقدر نحتاجهم البنات. وكما قلت لكم انا الجافيل كنستعمل داك الكبير. بالنسبة للبنات الاوني خديت هذا اوني ديال الغسيل ديال الماعن، كيعجبني البنات اوني ولا الكف الصراحة كيعجبني في الغسيل ديال الماعن. اما هذوك ديال القرعة السائلين ما ننصحكمش بهم. واللي نفعتني البنات كثر واللي غادي تبقى معتمدة عندي هي هاد الشبيكه هادي البنات، صراحة راه خوات ليا، ولكن والله العظيم البنات الا دوزت بها رمضان ودوزت بها العيد الصغير ودرت العائلة الحلوة، يعني تجمعنا ودرنا الحلوة يعني بكمية كبيرة ونفعتني البنات ما نكذبش عليكم. وداكشي علاش قررت انها تبقى عندي ان شاء الله ديما عامرة. كما شفتوا هنا كان بقى ليا شي حاجة ديال ال flan العادي، كانوا بقاو ليا شي حاجة اللي قليله، ومنين مشيت للمرجان يعني عاودت قديتها وعاودت عمرتها، يعني ما غاديش نخليها البنات تخوى، نقدر هكا نحتاج شي حلويات هكا في العيد ولا شي حاجة يعني تكون عندي موجودة. وبالنسبة لل flan البنات راه كنحتاجو من دابا هكا les glaces ولا les cakes لي باردين كما شفتوا، يعني دائما كنحاول تكون عندي هاد الشبيكه عامرة البنات، وجربوها غادي تنفعكم، ما تعرفوش الوقت اش تجيب لكم، غادي تنفعكم البنات بزاف. صراحة انا نفعاتني كما قلت لكم، عرفت بقيمتها في رمضان ولا العيد الصغير البنات الصراحة، يعني نفعاتني. يعني حتى ملي كتقداي الحلوة وداكشي يعني بحال هكا الخميره ولا هكا les flans باش تنكهي الحلوة ديالك، يعني كيكونوا عندك البنات، يعني كتحتاجي شي حاجة بحال هكا غير اللوز ولا الججلان، يعني الاغلبية البنات كيكون عندك. وانا واحد القضية البنات كنديرها بعض المرات في الشهر كنتقدى stock اللي غادي نحتاج هكا ديال الحلويات، مثلا داكشي اللي خصني في اللوز effilé، اللي خصني البنات في داكشي ديال زينة الحلويات. والشهر الجاي كندير عاوتاني هكا ديال المواد الغذائية، والشهر اللي من بعدو كندير المواد التنظيف. وانا غاده ديما البنات كيكون عندي stock وما عمرني يعني كنتخص، يعني كل شهر كيكون عندي الحمد لله حاجات اللي زايدين. هنا البنات سنيده حطيت وحده في الاستعمال وحده خليتها هكا ان شاء الله لعيد الاضحى. كما شفتوا انا هذه هي الطريقة ديالي البنات في التقضيه، يعني داكشي علاش ما كنشاركش البنات معكم كل شهر، حيت كل شهر وشنو كيكون خاص. كاين الشهر اللي كيكون عندي كلشي، يعني كناخذ غير داكشي اللي زايد. هادشي اللي كاين هنا البنات. عندي هادو ديال ضامتي. انا الصراحة واخا تقولوا لي البنات ماشي صحيين، ولكن فعلا انا كيعجبوني هكا، كتنكهي بهم بحال هكا. ضامتي ديال الزعفران كتحتاجيها للدجاج، يعني ديال الحوت كتحتاجيها هكا البريوات ديال الحوت. وانا ان شاء الله من مورا رمضان، من مورا العيد الكبير، غادي تكون عندي واحد العراضه. داكشي علاش البنات كنبغيهم بحال ما هكا، وديال الكسكسو كنحتاجهم. داكشي علاش انا بالنسبة ليا يعني بعيد عليا فين غادي نتقدى، داكشي علاش كنفضلهم يكونوا عندي في الدار. هنا البنات تقديت هادو من مرجان، يعني تسالاو ليا ما بقاوش عندي لا ديال الذرة ولا ديال الشامبينيون. انا خديت هكا paquet كطيح رخيصة البنات ديال مرجان، كطيح رخيص بشي 21 درهم ولا 23 درهم، ما عقلتش بالضبط prix بالضبط. وصراحة وكينفعوك البنات بحال هكا ال salade ان شاء الله في العيد وهكا. والشامبينيون بغيت ان شاء الله ندير بهم بريوات، وغادي نشارك معكم ان شاء الله المراحل ديالي ديال العراضه ان شاء الله. هنا البنات هادو كانوا عندي، يعني كانت عندي السميده الرقيقة كانت عندي déjà هذه، حيت كنت خديتها البنات واحد 5 كيلو ودات ليا. بالنسبة لبنات الكسكسو خديت جوج، وحده استعملتها وهذه بقات عندي، حيت انا صراحة ما كنديرش كسكسو بزاف في داري، اغلبية كل جمعه فين كنكون مرة عند حماتي مرة عند ماما، يعني ما كنستهلكش هكا كسكسو بزاف. وهنا البنات عندي بالنسبة لهنا البنات عندي هذه les pâtes ديال الفيس هكا كانت باقا عندي، يعني من التقليه اللي كنت خديت نيت في رمضان البنات، يعني كانوا عندي 3 د ال paquets، استعملت جوج بقات لي هذه خليتها هكا ل salade ولا هذا. هادو البنات الله خديتهم، هادو les papiers ديال اليدين الله خديتهم البنات، كنحتاجهم انا بزاف صراحة، عندي الاستعمال دابا اللي غادي نحتاج هادو، خديتهم على حساب هكا في العيد ان شاء الله يكونوا عندي متوفرين. وهادو البنات صراحة واعرين، غير جربوهم انا كيحمقوني. هادي البنات هاد la marque ديال مرجان، سوا الزراق سوا هذا ديال ال coco سوا ديال اللوز، صراحة البنات ريحتهم واعرين، والثمن ديالهم غير 8 ديال الدراهم. فن البنات ريحتهم، غير خذوهم بحال هكا البنات في العيد الكبير مع الإدام ديال الضحية وداكشي. ملي كيكونوا عندك الضياف كتحتاجيهم هكا تحطيهم في لابابو باش يغسلوا. هنا خديت منهم جوج كما شفتوا. وهنا غادي ندوز شنو خديت البنات بحال ما هكا في داكشي ديال السرابط. صراحة هاد الشهر خاصني هكا السرابط، وخاصني يعني هاد الحويجات هادو، داكشي علاش خديتهم تعمدت ناخذهم، يعني باش تكوني مرتاحة البنات منين يوصل ان شاء الله العيد، يعني الاغلبية تكوني محيده عليك التقديه، ماشي الراجل مسكين يتكافى مع الحولي ولا يتكافى مع التقديه ديال الدار، يعني كتكوني حيدتي عليك البنات شي حوايج. هنا البنات عندي هادو ديال الجفايف، واحد كنديرو هكا جفاف، وواحد البنات كنقطعو كنديرو هكا فوق ال potager، كيعجبني البنات نمسح به. وهاد الفوطات الكبار عجبوني البنات، هادو دايرين 260 صراحة حمقوني، خديت دابا غير جوج تندير ان شاء الله ونزيدهم من بعد. يعني كل مرة البنات كنخطفوا حويجه، يعني ماشي كلشي كناخذوه في دقه. وهنا هاد les plastiques البنات كانوا عندي البنات كنخداهم راجلي بكمية كبيرة واستعملت منهم وبقى لي الصراحة، يعني وغادي نزيد ان شاء الله هاد البلاستيكات. وخاصني حتى الميكات حاشاكم ديال la poubelle حتى هما ان شاء الله غنزيدهم. هنا البنات خديت السلوفان، يعني كنحتاجو هكا كتغطي به les cakes ولا البلاطوات ديال الحلوة اللي درتيهم، المهم كتحتاجيهم بزاف. بالنسبة للبنات انا الالومنيوم كنفضل ناخذ واحد كبير على هاد الشكل، كيدوز لكم البنات واحد المدة كتاخذوه ب 80 درهم وكتنساوه البنات واحد 3 شهور ولا 4 شهور ولا حتى 6 شهور البنات. انا بالنسبة لي كنغلف به البوطه، كنغلف به الكيك، المهم كنحتاجو بحال ما هكا في القطبان، كنغلف بهم القطبان باش يبقاو سخان. هنا البنات غادي ندوز معكم لهاد الشويه، هاد الشويه البنات راه ما خديتهاش دابا، ما خديتهاش هاد العام، هادي البنات كنت خديتها داك العام، على بالي انني شوية غادي تخصني، مشيت لمرجان لقيتها برومو، صافي عيطت عند دار ناسي وبقات ليا، بقات كما هي البنات كما شفتوا ديال لاماكون، يعني راه ما خديتهاش هاد العام. ان شاء الله هاد العام ما عرفتش فين غادي نجمعوا بالضبط، واش عندي ولا عندهم، المهم فين ما تجمعنا فيها خير. داكشي علاش احتاجيتها غادي نستعملها، ما احتاجيتهاش ما غاديش نستعملها. هنا البنات خديت هاد الكراده، الله خديتها حيت كانت خاصاني، هذه اللي عندي تكرفصات ليا شوية. وقلت ضروري خاصني ناخذها. خديتها البنات بالثمن ديال 45 درهم ديال لاماكون، حتى هي صراحة زوينة، يعني واحد الحاجة تاخديها وغادي تهناي البنات واحد المدة كما شفتوا. وهذه هي التقضيه ديالي البنات. هنا خديت هاد الشبيكه لقيتها زوينة، يعني هكا تنفعكم البنات الا خديتو الدجاج بالكثرة تغسلوه وديروه يستقطر البنات في لابابو، يعني كديروها في البلاصة ديال لابابو وتخليوه الدجاج يستقطر، ولا ال dessert ديالكم ولا الربيع، يعني اي حاجة. صراحة عجباتني، الثمن ديالها شي 13 درهم، الثمن ديالها مناسب البنات كما شفتوا. هذه هي التقضيه ديالي، يعني كل شوية خديت هكا وهكا البنات، يعني ماشي كلشي البنات كناخذوه في دقه. وشت انا براسي ان هادشي اللي غادي نحتاج هاد الشهر، يعني شي حوايج اللي عندي. هذه هي التقضيه ديالي، نتمنى تكونوا استفدتوا منها البنات. وكما قلت لكم انكم تكونوا البنات ذكيين يعني في التقضيه ديالكم، يعني ماشي كلشي البنات ناخذوه في دقه، لا كل مرة ناخذ حاجة، مرة نديرو حويجه في stock، يعني غادي نلقاوها كما قلت لكم. وغادي نشارك معكم حتى العطريه، راني صافي كملت العطريه ديالي ديال العيد الكبير وجدتها كاملة الحمد لله بخير ومرتاحه البنات. كل مرة البنات انا هاد البواطه عندي ديما صراحة، واخا ما كنتش كندير سميتو هكا الكرتونه ديال رمضان والكرتونه ديال العيد الكبير، ولكن البواطه ديال العطريه من النوع اللي ما كتخطانيش. هذه راه كانت البنات عندي في المجمد، يعني كنخليها بحال ما هكا في المجمد على طول العام البنات، كتكون عندي هاد البواطه. هاد البواطه شنو كندير البنات، فيما كناخذ العطريه جديدة كنخبيها وكنستعمل العطريه القديمة، يعني شهر كناخذ العطريه شهر ما كناخذوش، ولكن ديما البنات عندي stock، يعني ديما عندي stock ديال العطريه. ماشي كنقول لكم انا كل شهر كناخذ العطريه، لا شهر كناخذ وشهر ما كناخذش. والشهر اللي كناخذ الحويجات دابا بحال هذا الشهر ما عنديش تحميره، غادي ناخذها مثلا ناخذ واحد 20 درهم ولا 30 درهم ديال التحميره، يعني الشهر الجاي راه ما غاديش ناخذها، نحاول ناخذ واحد الحاجة اللي خاصاني. هنا البنات كما شفتوا الكمون عندي على جوج خطرات، هنا عندي التحميره كما شفتوا التحميره البنات اللي خاصاني غادي نزيد ان شاء الله غادي نزيد منها. هنا عندي البزار اللي يكفيني. هنا بالنسبة للخرقوم البلدي عندي البواطه ديال العطريه عامرة، وهاد شوية اللي بقى ليا في هاد الشاصيه. هنا عندي سكينجبير كافيني البنات ان شاء الله العيد الكبير، تيفوت العيد الكبير ونتقداه. هنا عندي الوراق سيدنا موسى كتحتاجي اللحم ولا شي حاجة. هنا عندي العود ديال القرفه. هنا البنات الله خديت هادو بالنسبة للبرقوق والزبيب خديتهم، قلت نحيدهم عليا، يعني ماشي عاوتاني تا يقرب العيد وناخذهم، قلت نحيدهم عليا في هذا الشهر كما شفتوا. هنا راه كنوريكم البصاره عندي كمية كثيرة. وبالنسبة للبنات خديت البرقوق والزبيب، وخديت البنات حتى واحد 5 دراهم د المروزيه ديال اللحم، 5 دراهم د القزبر يابس هكا تحتاجوه. وهنا بالنسبة للبنات المشماش كان عندي هاد شوية بقى ليا من داك العام، صافي البنات يعني نقدر نكتفي به، الله يجعل البركة، غير هكا نزوق به هكا طويجين ولا شوية هكا الصفة ولا شي حاجة، يعني ماشي بالضرورة البنات اننا نديرو كلشي في دقه واحدة. يعني نحاولوا البنات كما قلت لكم كل مرة ناخذ حويجه، كل مرة ناخذ حويجه، هكا كيكونوا عندنا يعني الحويجات اللي دائما، يعني دائما فيما نبغيو الحاجة تكون عندنا. هادشي البنات اللي كل مرة نبغيها البنات ديرها قاعدة عندها في كوزينتها. يعني انا بصراحة بعيد عليا الحانوت فاش كنتقداو، حتى كنتقدى من واحد الحانوت قريب ليا الثمن طالع، يعني كتاخدي شي حاجة ديما زايد فيها درهم جوج دراهم. اللهم ملي كنمشي نتقدى كنتقدى داكشي اللي خاصني كامل. وهنا غادي نكون ساليت la vidéo ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة عليكم، وما تنساونيش من ال like ديالكم والتعليق ديالكم، وتكون عجبتكم هذه الفكرة اللي شاركت معكم في هذا la vidéo تستافدوا منها. وهنا غادي نقول لكم خليتكم في امان الله وحفظه، وتهلاو ليا في راسكم، وان شاء الله يدخل علينا العيد الاضحى بالخير والتيسير والرزق.